نهاد قلعي. يلتقيان في الحلقات اليومية كل يوم حكاية. إعداد وحوار نهاد قلعي وأحمد قنوع. إخراج نذير عقيل. طيب يا غوار، شو بدك يعني شغلك عندي؟ شو ما كان دكتور، المهم تعطيني معاش مثل العالم. بتعرف تكنس وتمسح؟ لكان دكتور لكان، محسوبك اخصائي بالكناسه والمسح. كل الفضل لامي، من صغري قامت من ايدي الكتب والدفاتر وحملتني الممسحه والمكنسه. ايه نيال اللي بدها تتجوزني لك دكتور، قديش رح ترتاح. طيب بتعرف ترد على التليفون؟ لكان دكتور لكان، محسوبك اخصائي برد على التليفون وكل واحد برد عليه بطريقه. البنت الصبيه برد عليها بصوت عاطفي احن من صوت الناي. المرأة المتزوجة برد عليها بصوت كله رجولي، واذا كانت بتحب جوزها برد عليها بنشافة. اما اذا كانت مزوجة اولادها برد عليها بشكل ذري، نعم اختصري الله معي، وبطبق التليفون. واذا كان المتحدث رجال بطبق السماعه بوشه وبقول له غلطان بالنمره. دماتك خفاف يا غوار. نعم ولا يهمك، واذا اعطيتني معاش منيح وصرت اكل مغذيات دماتي بيخفوا اكثر بكثير. شوف، نعم اذا صار نصيب واشتغلت عندي، نعم، مين ما اتصل فيه بدك ترد عليه بلطف وانسانيه وصوت ناعم. ما بحسن اوعدك بهالشي دكتور. ليش؟ بلكي حماتي اتصلت. يا غوار. نعم دكتور. صحيح مثل ما قال لي المريض يلي فحصته قبل شوي؟ شو قال لك دكتور؟ قال لي انه دفع لك 10 ليرات برانية مشان تفوتوا لعندي قبل دوره. صح دكتور. وليش عملت هيك؟ سيدي أزمة الغلا ذبحتني، وال300 ليرة يلي عم اخذهم منك براس الشهر شو بدهم يأدوا ليأدوا، لذلك عم ندبر راسي. وينك؟ نعم. انا هيك اساليب ما بحبها بنوب. معك حق. انا الي اسمي وسماتي. نعم. واهلي صرفوا علي ذهب. بعتذر دكتور. اليوم ورايح كل المصاري يلي بتوصل لايدك براني من الزباين نص الك ونص الي، مفهوم؟ مفهوم دكتور. غيره في حدا؟ خلص وحكي. اسمع يا غوار. نعم. انا واصل مشوار وراجع. نعم. خلي الزباين يستنوني. نعم. اجاك شي براني؟ لا. ليش الكذب؟ في وحدة مريضة ارتاحت على ايدك وانبسطت كثير من الدواء اللي وصفت لها اياه. عرفتها شو بقى؟ هي طالعة فقستني 20 ليرة. وين حصتك 10 ليرة؟ هات ال20 كلهم. ليش؟ قلت لها الدواء ولا انت؟ انت. ناولني. تفضل. عن اذنك. الله معك. إذا ما بهرب لك الزباين أنا ما بكون غوار. والله خليكم معكم على بيتنا. ما استغفر الله. طولوا بالكم يا أخوان، عيرونا سكوتكم. الدكتور راجع بعد شوي. ملينا حل كلمات متقاطعة أخي. لك زمانه جاي، خلينا نروح على بيوتنا. جاي بس عنده عملية صغيرة بالمستشفى، شنو نسيان مقص ببطن مريض، لذلك راح يشق له بطنه ويطالع منه المقص. اخ شو هالحكي؟ جل الذي لا ينسى يا اخي. من كم يوم مثلا عوض ما يستأصل زايدة استأصل كلوة. السلام عليكم. لوين يا اخونا؟ والله اني مستغني عن حياتي، عندي 6 اولاد. الحقوني شباب وارفدوا بريشكم. يا الله يا الله. الحمد لله نطفت العيادة، إلا إذا بتلقى يا دكتور لإلك.
انا شايف انه غوار ذكي. ذكي الحمار كم منه. قيمنا من حديثه هلا، شو بتريد؟ دخلك يا دكتور بدي موعد، لانه صاير معي فقر دم. مو ضروري تجي، فقر الدم حالة معروفة ودواها سهل كتير يا ابني. شو لازم اخذ؟ لا تاخد شيء، بس من هون ل10 ايام ما بتحط بتمك جنس الاكل، واذا قدرت ما تشرب كمان بيكون احسن. طبق هالوصفة وراجعني بعد 10 ايام اذا ضليت على كيد الحياة. مفهوم؟ مفهوم دكتور. لا يشوف مين الاجدب بيناتنا يا حسني البرزة. أمرت الحبايب. شو عم تعمل بصقلك ابني؟ عم العب انا وابن الجيران ديبو الشنة. لساتك مع ديبو الشنة وكنج الحش وضعيته الفنة كمان. لك ابني صرت رجال وشواربك مالو وشك ولسه بتلعب مع الاولاد الصغار. انت رح يكبر عقلك. بس يتزوج بيكبر عقلي لحاله ان شاء الله. وهلا يرضى لي عليك فوت غسل ايديك، بدي ابعتك مشوار. لوين يا مو؟ بدي ابعتك تقبرني تشق على جارنا حسني افندي لانه ضعيف. قال صار له اضرب 10 ايام ما طلع من البيت. بس يا مو انا ما زرت مريض قبل هالمرة، يعني ما بعرف شو لازم احكي مع المريض. ما ردت علمك ابني، كلمتين ورد غطاهم. ايوه انت علميني هالكلمتين وانا بغطيهم من عندي. شوف يا روح امك، نعم. لما بتفوت تقبرني لأوضة المريض بتقعد بأدب على أضيق كرسي بتشوفه، مو تتفرطع على كنباية لحالك. هي فهمناها. بعدين روحي انه تسأله كيفك اليوم يا جار؟ بيقول لك كيفك اليوم يا جار؟ ايوه بيقول لك مثلا تحسنت او احسن من امبارح، يعني الذي منه بتقول له انت الحمد لله. الحمد لله. بتسأله مين الحكيم اللي عم يطببك؟ بيقول لك مثلا اسمه كل شيء، يعني بتجاوبه انت عظيم، هذا احسن حكيم بهالبلد. وبلكي ما عرفته للحكيم اللي قال لي عنه. مو ضروري انت تعرفه، المريض تقدرني بيت روحا لما بتمدح الحكيم تبعه. تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام. حسني افندي، شايفني منيح؟ انا جاركن غوار ابن ام غوار، الوالدة بعتتني حتى شق عليك. اهلا وسهلا. تفضل. يا الله. لك شو عم تعمل؟ ليش عم تجيب بز الورد من فوق الترابيزة؟ حتى اقعد على الترابيزة حسني افندي. شنو الوالدة وصتني اقعد على اضيق كرسي. لك ابني في كراسي كتير، بعدين الترابيزة هي عالية لتقوم تقع فوقي انت وياها. ولا يهمك حسني افندي، انا بتعمشق على اعلى شجرة. شوف رح وقف لك على الترابيزة. لحمة لك خرج لي الترابيزة مو ماكلين عم تهز فيي. اخ دقيقكن. قلت لك ابني هلا بتاع فوقي. بسيطة ان شاء الله ما انزعجت ابدا، بس فوق مرضي كسرت لي ضلوعي. بسيطة بالمناسبة يا حسني افندي، كيفك اليوم؟ عم اموت. الحمد لله الحمد لله. ومين الطبيب اللي عم يعالجك عمي حسني؟ عزرائيل. يا سلام، بخن ونعم الاطباء. وشو الدواء اللي عم تاخده حسني افندي؟ سم الموت هنيئا مريئا، اكيد في الشفاء. يا سلام ما شاء الله، حولك قديش مبلضم. كل هالشي من غير علم ولا مدرسة. غدا الحلقة التالية من